صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اليوم ان شاء الله باذن الله الوجهة الى مراكش الحمراء. اليوم كاينه الذبيحة اللي هي اليوم. يو غدا زعما، غدا. تا الغدا. اليوم غنمشيو حنايا، يعني علاش غاديين لداك الشيء، غادي يسميو ولكن دابا ما البنيته غاديش داك الشيء. لمراكش، دابا غادي للقنيطره. دابا حاليا غادي للقنيطره. بلاتي بعدا باش نقول لكم، اليوم فقنا بكري، فطرنا وداك الشيء وجينا حيت كان عندنا واحد ال séjour ما فطرتش صحافي. انا. علاش كتكذب؟ والله ما فطرت. انا فطرت اخويا. سي. شنو كنتي كدير؟ والله ما فطرت بالله. ما شنو كان كيدير؟ المهم انا فطرت. خوتي تقولبت ناري ناري. glissage كاين شي، ردوا بالكم اخوتي راه الفزوكيه والماء. اش المهم كنقول دابا انا؟ اش كتقول اخويا دابا؟ هما شنو الاستفادة من هادشي اللي كتقول دابا نتايا؟ والو. المهم ما علينا، قلت لكم مشينا درنا واحد ال séjour بصح. خوتي ما تستافدوا حتى لعبه من هاد الفيديو. ديال مشينا، ويلي، مشينا درنا واحد ال séjour صحافي مع فنانة راه تكونوا كتعرفوها. المهم ما علينا، دابا درنا داك ال séjour، غادي نمشيو دابا للقنيطره. طالعين باذن الله نمشيو للقنيطره نجيبو خالتي. عندنا جري اليوم، ماشي اليوم جري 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 تتعيا. غنمشيو نجيبو خالتي ان شاء الله، حيت هما بغاو يمشيو عند فاطمة الزهراء، خالتي وماما غيمشيو باش يزرروها وداك الشيء، راكم عارفين، حيت ديك المرة كنا جينا غير بوحديتنا. دابا غادي تمشي معنا ماما وماما حكيم. donc دابا طالعين القنيطره غنجيبو خالتي وعاد غنمشيو نهزو ماما ونجهزو الحوايج ونشدو الطريق باذن الله لمراكش، حيت باقي خصني نشوف شنو غادي نكري وشنو غادي نلبس. مازال ما شفت شنو غادي نلبس. حكيم انت شنو غتلبس؟ غدي معاك حوايجك ولا غتكري؟ ها؟ غدي معاك حوايجك ولا غتكري؟ لا حوايج كيف شنو قلتي لي؟ غدي معاك حوايجك ولا غتكري؟ لا تمنى نكري ندير حوايج. انا عرفتي تلقى شي حاجة زوينة. لا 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 لا. والو. لا صافي، هذيك دي حوايجي. ما بغاش يكري. عندي صافي. حوايجي بقى نكري. انا غادي نشوف شنو غادي ناخذ ضروري، حيت دابا انا داكشي اللي خديت في العرس، القفاطن والتكشيطه اللي خديت في العرس مابقاوش قدوني، راني غلاضيت بزاف. زدت مورا واقيلا شي 15 كيلو ولا ما نعرف. المهم غلاضيت بزاف مقارنة مع كيف كنت شحال هادي. donc خصني ضروري نلقى ما نلبس. يعني غادي نمشيو نشدو الطريق باذن الله، نتغداو في شي بليصه، نكملو الطريق ونمشي نشوف شنو نلبس. غادي نتحركوا. الصويك ديالي غادي نحطو ليه، كنهز فيه كلشي الصراحة. شنو الريح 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 ديال بصح عندنا حنا هنايا في الرباط. نشوفوا الجو كي داير في مراكش عاوتاني، واش بحال هنايا ولا الجو تما زوين. غالبا غيكون تما الصهد الصباح وبالليل البرد بحال كيف خليناه اخر مرة. ركو جينا نتغداو الاخوان، ماشي هناكم. شوية شوية سمعت بحال ضروري الا ما درتيش هاد اللعيبة ما تغديش ما والو. جينا نتغداو جانا الجوع. ايوا كاينين معنا الامهات ديالنا وداك الشيء راكم عارفين. جبنا خالتي من قنيطره ودابا راه ماما تا هي راه جبناها، نمشيو لمراكش ان شاء الله باذن الله. راكم عارفين déjà خبرناكم. دابا وقفنا باش ناكلو نقصيو. ايوا خليوكم معنا ما تمشيو فين. لا لا بلاتي بلاتي. حنا دابا شادين الطريق، لقيتو شتي يلا كتنقط، سالينا وداك الشيء. شوفوا دابا شنو نشوفوا دابا. غنشوفوا دابا. انا رجعني النعاس، واقيلا غادي نعس. عاوتاني. صافي هما كيهضروا، شوفوا راه كاينه ماما وماما كيهضروا، ما غاديش ينعس، ما غاديش يدي النعاس، انا اللي غادي نعس. حاولي تبقاي سهرانة، دوزي الطريق شوفي كي دايرة، باقي الحال يلاه. نتفرج شوية، نتفرج معكم شوية. تفرجي معنا جاني شوية. النعاس الاخوان، كنشد الطريق سبحان الله العظيم كيجيني النعاس ما عرفتش علاش. المهم انا غادي نحاول نشارك معكم شوية الطريق، ما شاركتش معكم، نتلاقاو غدا حيت دابا صافي غادي نسالي التصوير، غنوصل لتما السلام راكم عارفين. donc حتى الغدا ان شاء الله باذن الله نكمل لكم ال vlog بغدا ان شاء الله، ياك؟ نمشيو تشوفوا معايا شنو غادي نكري، شنو فيديو فيه القفطان، يومين شنو التكشيطه، شنو. المهم فيديو فيه يومين. وكتسلم عليكم خالتي ماما حكيم، كتسلم عليكم، قالت لي سلمي على المتتبعين، كيسولوا فيك اصلا هما. والله الا شحال مرة كنشوف les commentaires ديالكم، شكرا لكاع الناس اللي كيسولوا في خالتي، كيسولوا في ماما، كيسولوا في عمي، شكرا لكم بزاف. ما تنساوش في هذا الفيديو ال like. ناس جداد مرحبا بكم، عائلة جديدة مرحبا بها. حنا دابا يا هذا صافي حاكم، انا دخل معايا النعاس. oui. الله. انا دابا كنشويك ما فيك. شحال بعدا؟ ها؟ شحال؟ 23. 23. شكرا. رخيصة واخا هكاك، ولكن من هنا لمراكش شحال normalement؟ ديال بوزنيقه. من هنا لمراكش شحال؟ ها؟ من هنا لمراكش شحال ديال التقطاع بحال هكا؟ مراكش. شحال تقطع في هاد سميتو؟ دابا عندك 23، نقدروا نزيدوا نلقاو واحد 10 دراهم القدام وموراها 83 درهم من سطات لمراكش. كاع ما شفت كاع شحال رد عليا في السر. ها ويلي، ودابا ويلي رد عليك داكشي ما هواش. نوقف نرجع عليه زعما نقول لك الى الحلقة القادمه، ما كاينش الحلقة القادمه. ما ترجع عنده كتجري. فلوسي. الطريق كي دايرة، شوفوا شوفوا الضبابه، ما عرفتش كيبان لكم ولا لا، ولكن راه الضبابه ديال بصح. شفتوا الضبابه؟ هادشي راه تيخلع الصراحه. انا عاد فقنا. ايوا يا اختي راني نمشي نشوف شي تكشيطه ولا شي قفطان. بصراحة بغيت شي قفيطين خفيف وصافي، ما بغيتش تكشيطه. صافي شوتي في شي قفيطين، نلبس لبسه وحده ويكون سخون. واخا صراحة الجو عندهم زوين في مراكش. حاكم نايض بزز، طالع لي الدم. هاني هاني يا با حكيم على جالي. ايوا واش غنديرو؟ غنمشيو نشوفو ضروري. غادي نمشي عند ايمان، ما عرفتش تعرفوها، هي اللي كنت كريت عندها المرة اللي فاتت قفطان ايمان. الا كنتو بغيتوها ولا شي حاجة راه دايرة قفطان ايمان مراكش، ديروها قفطان ايمان غادي يطلع لكم. هذيك اللي تنكري من عندها déjà شي des articles ما تيكونوش في la page، ولكن باش غادي تدخلوا لعندها غتلقاهم زعما كاينين عندها. كاينين شي حوايج كتحطهم، شي حوايج ما كتحطهمش. عندها le choix بزاف وداك الشيء زوين. باش ميسة تبارك الله ما يمكنش عندهم الجو زوين، تقول غير شهر ديال مراكش عندهم مشمش. تقول غير شهر 5 ياك؟ بحال الصيف عندهم. شهر 5 هكا في الرباط داكشي بحال هكا داير. جينا لابسين ماريو دابا واش كاين؟ الجو زوين والله. الا قفيطين الموف، عمري لبست هاد اللوين الصراحة زوين. تقولوا لي في التعاليق باقي غنلبس ونتمكيج ماشي هكا، يعني غنبقى حاضره هكا. يلا راه كاين le choix عندها déjà. دابا عرفتي شنو لقيت عندها؟ النص مكري باقي كاين le choix. هادشي باش كتعجبني انايا ايمان الصراحه، داكشي زوين. نتوما نوريكم غير هاد البيضة زوينه. شوفوا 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 هاد الكحيله عاوتاني عالم اخر، حيت déjà لبست الكحل مرة نلبس هذا نيت عجبني. كنت déjà لابسه الكحل، داكشي علاش خديت هذاك الموف. تا les costumes ولكن ما كيكونش هنايا، يعني déjà عندهم محل كاين قريب هاد التكاشيطه حتى هي نوريكم هنايا عاوتاني. هو داك القفطان اللي كنت كريت عنده، عقلتو عليه؟ كنت كريتو في 7 شهور، وهذا واعر زوين. قلت لكم كنت كريتو les costumes، راه déjà حكيم كان عنده ال costume المرة اللي فاتت في 7 شهور. راه كاين محل غير en face ليهم، يعني ماشي نفس المحل، هنايا ديال العيالات ولا ديال الرجال، تقريبا راه جوج خطوات وتكري ال costume ديالك ولا شي حاجة هكا بلديه ولا عندها كلشي صراحه. حتى هي فين كاينه هي قفطان ايمان هنايا، هذا هو المحل. دابا واخا نبغي نعت ليكم شنو سميت هنا سيهام، هاد البلاصة سميتها سكومه. راه المحل كاين لهيه حدا فين كاينه ديك سميتو البيضة تما المحل الثاني، وهنايا فين كاينين التكاشط والقفاطن. ها مرا غتجيو تلقاو اللي بغيتو هنايا. الموفي هذا خديت معاهم هادو، عرفتي هادو شنو هو؟ غادي تركبوا ليا في عنقي، سمعتيني؟ شنو هو داك الشيء عاوتاني؟ هذا كيدار في العنق هنايا، كيتزير هكا وكيجي بحال شي حاجة قنبة. المهم لا هذا في بلاصتو تيكلاكسوني. دابا حنا منين غندوزو؟ ليما. هاد التخيل هادي غادي للدار. والله الا الجو مشمش، عرفتو انا لابسه جاكيطه وصهت. الجو واعر، الجو وربي واعر. صهت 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 صهت. الجو هذا ماشي ديال هاد اللبس هذا صراحه. حنايا مع جينا في الرباط جايبين البرد، جبناه معنا من الرباط. عندنا البرد هنا. الرباط مازال الرباط شوية قنيطره، شوف لك قنيطره اللي انا شتا. مراكش راه ما داخلش المغرب. ضروري الحريره في اي فطور، ضروري الفطور ديال هادشي ديال الحضور. شو تبارك الله، وا شحال خاطر انا ربينا بنينه. حريره مراكشيه با حكيم. واو، شوف كي كدير، كتقطر. شنو كتقطر؟ حريره. تقطر، مالك؟ شنو بغيتي تقطر؟ انا دابا عاد غادي نفطروا. تبارك الله، تهلاو فينا صراحه، الله يعمر لهم الدار. الله يا اختي، هاد الكيكه تشهيتها، باينة بنينه. وهذه تا هي، هذه تا هي، هذه تا هي رائعه. وهادي وهادي وهادي. السفوف هذا راه السفوف ديال فاس، في راسك السفوف ديال فاس. والله الا السفوف فاسي. الرغيف ديال فاس تا هما. دابا راه ماما فاطمة الزهراء اللي صايبات داكشي.